تشري تعيش حطيني. كي مطارة لو ما نحطش انا نسبقك ونعاونك تقعدي retard. غبت نهار واحد برك دخلتي في ال retard. ما نكذبش، غير تحطي طابله ونشوفها مقاميه هكذاك نروبوزي، ما نكذبش عليك. الله شد يبارك. روبوزي مليح مليح. والله غير الله يبارك. شد شد même الفطور اليوم. بابا الله يبارك يا ما شاء الله. انا بالي ربي غير في الماكلة. المغارف على يديك الكيسان، اجري اجري اجري. واش درتي لنا اليوم؟ واش درتي لنا اليوم؟ ما طيبتش انا، راني غلطان. هذه حبيت نفهمها انا هذه. ايه. شفتي علاش ما نحبش نخرج من الكوزينة؟ لازم دير عليا نساليك. العسة. العسه ما طلعتي حتى حاجة بلا مور بلا. papier papier، جري جري. خلاص رمضان. اجي ولا خلاص بلا في papier. حوايجنا كي ديري normal direct بلا ما تطوي وكذا. ضربي هكا في الطابله، عطيني بقرة. عطيني كل واحد في يدو normal بلا ما تطوي. البيض روح ليها تشوطر معاها ولا على بالك تجي البيض. كيف انا ما درتيش البيض؟ ها ما نزيدش نخرج انا خلاص. انا اللي نخدم في الليل، انا نخدم في النهار نسميو في الكوزينة. رانا اليوم يما غدوه ان شاء الله عندي خدمة. عسيو في نخليك superviseur في الكوزينة في بلاصتي. واش ديري؟ ما ديري والو انت، جيبي كرسي وقعدي، كرسي وقعدي وتليفون في يدك، غلطه بعتيلي. هيا حنايا ديما كتحطها. يما بالك تدوري علينا. هاي كنت انا اللي بعث لك. انا ديري فيها هذه المرة هذه. ديري الامان، ديري الامان. ديروا شحال. صافي كان ندير واش قال لي؟ ديري واش قال لك؟ ها وش حاجة grave كله. قالت لك اذا حاجة مهمة درتو عفسه grave تلحق لي، اذا عفسه زعما هكذا حركتو البوله هكا برك وكذا ما تلحقليش الهضرة، لازم عفسه تكون ديقه كبيرة. شوفي في هذا الشيء. او اذن اذن، اقسم بالله والله غير اذن يا فيفي، ولا وحطينا التمار والله غير اذن. هيا c'est pas la fin du monde هيا. باش تسمي لي اذن وي اذن صح. يا خالينا بالك تاكلي هاكي تخلي في الاذان والله ما اذن. قول والله. والله ما اذن، راهي شوفي راهي 7 فين والله غير مازال 5 دقائق. راكي شوفي وانت اللي اذن شكون؟ هو دايما خلوه عاد خايف في الاذان. ما كليتش خلاص. خليت محمد وصلوا يا لما عليه، وصلوا يا لما عليه، حبيبنا وشفيعنا ويذبح من صلى عليه. عليه الصلاة والسلام. يعطيك الصحة. زيدي وحدة، زيدي كمليها ومن بعد واش يقولوا؟ احنا لبلادي بعيدة وفارس يسبق فارس، وفارس يسبق فارس، أدماتك يا وليدي يا مك يا مك، أدماتك يا وليدي ويا مرقات الطاوس. احنا لبلادي بعيدة ومشينا وعيينا، ومشينا وعيينا، عيطنا عاتب سيدنا محمد. كي نوري لكم هاد la marque كاين بزاف ناس راح تجيهم ذكريات جميلة. هاد la marque كامل نعرفوها ونعرفوا les produits تاعها ولي دوك نوريكم واش عندهم. je pense بزاف تعرفوها، une marque très très connue هنا في الجزائر واللي كبرنا عليها ونعرفوها من هذا شحال. اروح نوريكم، j'ai vraiment l'honneur اليوم اللي راح نوريها لكم. اروح ورود شفاو la marque ورود، يا حسرة يا حسرة عاشت معانا هاد la marque و les savons ديالها et tout. دوك نوريلكم واش عندهم les savons، نوريلكم كل حاجة باش تشوفوها. داروا des box هكذا بزاف شابين، كاينه هديه ثاني بعتوها لي وكاينه هادي، دوك نوريكم واش فيهم. ورود عندهم تشكيله تاع الصابون كبيره، الله يبارك، جايين هكذايا في كارطون. هادوما تاع 100 غرام، عندهم تاع الكيوي، تاع les carottes، تاع grenadine، عندهم تاع ال concombre، عندهم تاع ال citron. والريحه الريحة الريحة الريحه، بالك اكثر صابون شميته يريح الى يومنا هذا، ريحته تعبق بزاف. وعندهم تاني صابون spécial للرجال، عندهم هذه رائحة النظافه، نظافة عميقه، عندهم هدايا تاع انتعاش فائق، عندهم انتعاش الماء، عندهم plusieurs، كل واحد التركيبة تاعو. وعندهم même pour les enfants، eh ben oui، هذا point très très important pour les enfants. والريحه تهبل. شوفهم كيفاش جايين تاني من الداخل هكا باش تكون عندكم une idée. الريحة تهبل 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 تهبل. شوفوا les modèles الاخرين مولفه نشريهم ونتلاقى بهم تاع الرجال، اول مرة نشوفهم ونشم ريحتهم يهبلوا. وعندهم هادوما تاع الفحم النشط، وعندهم تاني تاع الطين، هادوما ملاح بزاف بزاف و efficaces، وعندهم plusieurs utilisations. راح نحكي لكم ان شاء الله في الايام القادمة عليهم، وراح نزيد نوريكم تاني les modèles الاخرين اللي عندهم. وباش نقول لكم pour les prix، تلقاوهم disponibles في كامل les cosmétiques. تاع 100 غرام يديروا vers 12000، 13000، وتاع 125 غرام يديروا vers 13000، 15000، هاد les environs، ما يديباسيوهمش. qualité وريحه ما شاء الله. الحمد لله. normal ال retard خواتاتي ما فيها والو يا اخي، نهار كامل وحنا صايمين، من زعما لو كان زدو ديك ربع ساعة واش حيصرى؟ انا كنبدا نبرر لروحي. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بخير، تكونوا لاباس. يا واش راح نقول لكم؟ اليوم راح نوريكم واحد الحاجة، عشاق العبايات، واحد الزين، واحد العبايات، واحد الحطة، ما عندي ما نقول لكم، ما عندي ما فهمكم. وصحاب اللي يبداو يوجدوا رواحتهم للعيد، هذا les mèches، هذا بالياج، هذا حفافه، هذا تقطع، هذا coloration، هادو les soins، هذا nettoyage، هادو. روحوا نقول لكم حاجة، bien sûr كي نقولوا رمضان ما كاش كيفاش جازيه ما ديرناش برومو تاع رمضان، نفاشيوها، ما نزيدوش نهضروا معاه، خلاص لازم ديرنا البرومو تاع رمضان. eh ben لونسات البرومو تاع رمضان، نقول لكم عليها هكذايا باش الناس اللي راهي تحوس على des promos وتخدم شعرها ولا دير des soins ليها ولا دير coloration، les mèches، les coupes، manucure، pédicure، pose capsule، واش حبيتو. دارت برومو على كلش، شتو كلش هاد الخطرة كلش دارت برومو هبال، وكلش par rendez-vous، parce que les places كي تعمروا الاخر ما يلحقش. على بالنا باللي تفطنوا الايامات الاخرين تاع العيد ما حتلقى والو، ما تلقاي بلاصة فحتى بلاصة، ما تلقاي والو، تولي la charge. Par exemple, le balayage à partir de 12 000 dinars، 1,200,000 حتى ل 25 000، شعر طويل كامل، شتي طويل طويل طويل، هذاك 25 000. كاين ناس متفقين يديروهم بالملايين ومليانة صحيتو ب les meilleurs produits. كي نقول لكم les meilleurs produits، c'est-à-dire les meilleurs produits. ال balayage تاع جازيه معروف معروف، ال balayage تاعو ما تصيبي داك التشيني لداخل، ما تصيبي داك démarcation هذيك تاع la couleur، ما تصيبي والو. les mèches كيف كيف دارتهم promo، brushing coupe 1500، les soins، كل انواع تاع les soins دارت عليهم les promos. les promos ندير لكم les affiches تانيت. Pose capsule 2500 دينار، les soins، دارت كلش، شتو كلش les promos على كل حاجه. وكي نقولوا جازيه نقولوا l'équipe الواعره، l'équipe تاعها ها يخدموا معاكم من القلب، يخدموا لكم bien شعركم كل هكذا باش تبروفيتيو l'occasion à l'avance. علاش؟ parce que نعرفوا السمانه الاخرى فيها la charge، ما كاش بلايص، تما دوك تبداي الا كنتي حابة تسبغي ولا تخرج لك couleur معينة ولا بالياج معين، لازم يشوفوا شعرك، لازم ديري rendez-vous تروحي وتشوفي واش كاين واش ما كاش. كنحبوا نكونوا شابات في العيد اختي، على العامة حنا هكا نتجاراو كل في العيد، الانسان يسقم روحو ويشبح روحو وكلش. والبرومو هديه في كامل les salons. تاع وهران، تاع سكالا، تاع سيدي يحيى. كل وحده تشوف الصالون اللي يساعدها، اللي قريب فيها، تدي فيه ال rendez-vous تاعها. انا j'ai pris ال rendez-vous تاعي parce que على بالي بلي ما نلحقش مع la charge et tout، ما تصحليش الداله. Alors ديت شوية على البكري parce que راني حابة ندير quelques reflets هكايا في الميال باش ندير له حركة هكا شعري، حركة ماشي بالعاني نديرها له ونبدلو la coupe. الدنيا وما فيها، نكونوا شابات في العيد وبصحتكم. Voilà، قلت نقول لكم على la promo قبل ما تخلص وقبل ما يدو كاع البلايص. فيفي قدمي وحده في خاطر بناتي وخواتاتي العذرات، عندك بزاف قدمتيناش وحده شابه. روح روح، هم يسمعوا فيك. سيدي عبد الرحمن ويا مول القبة العالية، ويا مول القبة العالية، اتهلا لي في حبابات سارة وشمعتك راهي داوية. شمعتكم ضاويه ما تطفاش ان شاء الله، قولوا امين. يما دعي لهم بالخير، ربي يفتح عليهم ان شاء الله ويعطيهم ويمنيهم ويجعلها خضرة قدامكم وموراكم ويرزقكم من حيث تحتسبون ومن حيث لا تحتسبون ان شاء الله يا رب. يما فصلت اليوم تهلاي فيهم بالدعاء خاطيكم. ولو ان شاء الله اللي راهي تستنى في نصيب ربي ان شاء الله يجيبه لها ان شاء الله. ولي في كاش بنيه ولا عويزب، امين، ربي ان شاء الله يرزقها به يا ربي ويعمر حجرها عاجلا غير اجل يا ربي، كيما فرحتنا فرحهم يا ربي. مخصوصة خدمة ربي ان شاء الله يكتبها لها، يجيب لها الخدمة اللي في خاطرها ان شاء الله بال salaire المليح. روحي. ولي راهي حابة تفواياجي، طيارة طيرها، طيارة طيرها ان شاء الله بنتي. واللي مريض ربي يشافيه ان شاء الله، واللي متعسرت له الامور ربي يسرها له، واللي عنده هم ربي يزيحوا عليه. وهذه هي ان شاء الله، ربي يفرحنا واياكم ويرزقنا واياكم. خلوني نروح نلبس ونوريكم العبايات يا يما. الله يبارك الله يبارك، انا نموت على عبايات، جلابات، des robes caftan، هادوما نحبهم. هاد العبايات tissu القماش la classe تاع la classe. نوريكم.